इसके बाद मैं गुजारिश करूँगा मुहतरम जनाब मोहम्मद नईम रज़ा से वो तशरीफ़ लाएँ और शरह नुक़्वतुल फ़िक्र का मतन पेश फरमाएँ। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर, नाराए रिसालत, या रसूलल्लाह, नाराए हैदरी, या अली, ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद, ताजदारे खत्म नबूवत, जिंदाबाद, जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी लम यज़ल आलिमन क़दीरन व सल्लल्लाहु अला सय्यिदिना मुहम्मदिन अल्लज़ी अरसलहु इलन नासि काफ़तन बशीरन व नज़ीरा व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। अम्मा बअद फ़इन्न अत-तसानिफ़ lis-सलाहि अहलिल हदीस क़द कथुरत व उस्दित व इख़्तुसिरत फ़सअलनी बअदुल इख़्वानि अन उलख़िसा लहुमुल मुहिम्म मिन ज़ालिक فأجبته إلى سؤاله رجاء الاندراج في تلك المسالك فأقول الخبر إما أن يكون له طرق بلا عدد معين أو مع حصر بما فوق الاثنين أو بهما أو بواحد، فالأول المتواتر المفيد للعلم اليقيني بشروطه، والثاني المشهور وهو المستفيض ولا رأي، والثالث العزيز وليس شرطا للصحيح خلافا لمن زعمه هو الرابع والغريب، وكلها سوى الأول وحاد، وفيها المقبول وفيها المردود لتوقف الاستدلال بها على البحث عن أحوال رواتها دون الأول، وقد يقع فيها ما يفيد العلم النزلي بالقرائن المختار. ثم الغرابة إما أن تكون في أصل السند أو لا، فالأول والفرد المدرك، والثاني الفرد النسبي ويقل إطلاق الفردية عليه، وخبر الآحاد بنقل عدد تام الزبط متصل السند غير معلل ولا شاذ هو الصحيح لذاته، وتتفاوت الرتبة بتفاوت هذه الأوصاف، ومن ثم قدم صحيح البخاري ثم مسلم ثم شرطهما فينقص الزبط فالحسن لذاته وبكثرة طرقه يصحح، فإن جمع في التردد في الناقل حيث التفرد وإلا باعتبار إسنادين، وزيادة رابعهما مقولة ما لم تقع منافية لمن هو موثق، فإن خولف بأرجاء فالراجح المحفوظ ومقابله الشاذ مع الطرف، فالرأي المعروف ومقابله المنكر، والفرد النسبي إن وافقه غيره فهو المتابع، وإن وجد متن يشبهه فهو الشاهد، وتتبع الطرق لذلك هو الاعتبار. ثم المقول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عرف بمثله فإن أمكن الجمع كمختلف الحديث أولى، وثبت المتأخر هو الناسخ والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم التوقف. ثم المردود إما أن يكون لسقط أو طعن، فالسقط إما أن يكون من مبادئ السند من مصنف أو من آخره بعد التابعي أو غير ذلك، فالأول المعلق والثاني المرسل، والثالث إن كان باثنين فصاعدا من التوالي فهو المعضل، وإلا فالمنقطع. ثم قد يكون واضحا وخفيا، فالأول يضرب بعدم التلاقي ثم احتيج إلى التاريخ، والثاني المدلس يحصل بصيغة تحتمل الرقي كعن وقال، وكذا المرسل الخفي من معاسب لم يلقى. ثم الطعن إما أن يكون الكذب الراوي وتهمته بذلك أو فحش غلطه أو غفلته أو فسقه أو وهمه أو مخالفته أو جهالته أو بدعته أو سوء حفظه، فالأول الموضوع والثاني متروك والثالث المنكر على رأي، وكذا الرابع والخامس. ثم الباب نقل عليه بالقرائن وجمع الفرق فالمعلل، ثم المخالفة إن كانت بتغيير السياق فمدرج الإسناد، أو بدمج موقوف بمرفوع فمدرج المتن، أو بتقديم وتأخير فالمقلوب، أو بزيادة باب فالمزيد في متصل الأساليب، أو بإبداله فلا مرجع فالمضطرب، وقد يقع الإبدال عمدا امتحانا، وبتغيير حروف ما بقاء السياق فالمصحف والمحرف. ولا يجوز تعمد تغيير المتن بالنقص والمرادف إلا لعالم بما يحيل المعاني، فإن خافي المعنى واحتيج إلى شرح الغريب وبيان المشكل. ثم الجهالة وسببها أن الراوي قد تكثر نعوته فيذكر بغير ما اشتهر به لغرض وصنفوا فيه الموضحة، وقد يكون مقلا فلا يكثر الأخذ عنه، وصنفوا فيه الوحدان ولا يسمى اختصارا، وفيه المبهمات ولا يقبل المبهم ولو بهم بلفظ التعديل على الأصح، فإن سمي فرد واحد فمجهول الحال، فمجهول الأئمة اثنان فصاعدا ولم يوثق فمجهول الحال وهو المستور. ثم البدعة إما بمكفر أو بمفسق، فالأول لا يقبله صاحب لا يقبل صاحبها الجمهور، والثاني يقبل من لم يكن داعيا بالأصح إلا بضراعة يقوي بدعته في رد ولا المختار، وبه صرح الجوزجاني شيخ النسائي. ثم سوى لفظ كان لازما فهو شاذ ولا رأي أو طارئا، فالمختلط ومتعدد السيء لفظ بمعتبر، وكذا المستور والمرسل والمدلس صار حديث حسنا لا لذاته بل المجموع.
ثم الإسناد إما ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم تصريحا أو حكما من قوله وفعله وتقريره إلى الصحابي كذلك هو من نقل النبي صلى الله عليه وآله وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام ولو تخللت ردة في الأصح أو إلى التابعي وهو من لقي الصحابي كذلك فالأول المرفوع والثاني موقوف والثالث المقطوع ومن دون التابعي في مثله ويقال للأخير الأسر والمسند مرفوع الصحابي بالسند الظاهر للاتصال فإن قل عنده فإما ينتهي إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم أو إلى إمام ذي صفات عالية كشعبة فالأول علو المطلق والثاني النسبي وفيه الموافقة وهي الوصول إلى شيخ أحد المصنفين من غير طريقه وفيه البدل وهو الوصول إلى شيخه كذلك وفيه المساواة وهي استواء عدد الإسناد من الراوي إلى آخره مع إسناد أحد المصنفين فيه المصافة وهي استواء مع تلميذ ذلك المصنف ويقابل العلو ويقصى به النزول فإن تشارك الراوي ومن روى عنه في السن والرقي فاللقب والأقران وإن روى كل منهما الآخر فالمتبج وإن روى عن من دونه فالأكابر من الصاغر ومن الآباء ومن الأبناء وفي أكثره كثرة ومنهم من روى عن نبيه أن يجري وإن اشترى إسنادا شيخا وتقدم موضوعهما فهو السابق واللاحق وإن روى عن اثنين متفقي الاسم ولم يتميزا فباختصاصه بأحدهما يتبين المحمل وإن جحد الشيخ مرقي أو جسما مضطرب احتمالا قبل في الأصيح وفيه من حدث ونسي وإن اتفق الرواد وإن اتفق الرواد في صيغ اللدى وغيرها من الحالات فهو المسلسل وصيغ اللدى سمعت وحدثني ثم أخبرني وقرأت عليه ثم قرئ لي ونسمع ثم أنباني ثم نابلني ثم شافني ثم كتب إلي عن ثم ونحوها فالأولان لمن سمع وحده من لفظ الشيخ فإن جمع مع غيره وأولها أصرفها وأرفعها في الإملاء والثالث والرابع لمن قرأ بنفسه فإن جمع فهو كالخامس وما توفيقي إلا بالله. تكبير.